واش الدراري والدريات، السلام عليكم ومرحبا بكم في نوفيل فيديو. جيسبر تكونوا بخير. مع الجائحه شحال هذه كنا كنقولوا واو. انا ما كنعرف شي واحد فيه كورونا، دابا ضروري شي واحد عندنا في العائله ولا في الصحاب ولا في الحباب في هذا الفيروس هذا. دونك الله يشافي الجميع، وان شاء الله هادشي يفوت باش نرجعوا نصوروا على برا ونرجعوا نخدموا على برا ونرجعوا نمشيو لكاع البلايص. انا ديما كنقول لكم في كل فيديو سي كو انا ماشي بروفيسيونيل، ولكن كنبارطاجي معكم داكشي اللي كنعرف انايا. سيرتو هذا لو سوجي هذا ما كاينش اللي غادي يعطيك بزاف فيه، ما كاينش اللي غادي يعطيك راس الخير. حاولت نقلب بزاف في اليوتيوبر اللي كيهضروا هنا في المغرب ولا في لافريك، ما كاينش شي واحد هضر في هذا السوجي هذا. دونك اول مره غادي نطرقوا لهذا السوجي، ولا اول يوتيوبر غير يوتيوبر او اول واحد كيدير يوتيوب غيطرق لهذا السوجي هو انا. بروميير بارتي اللي هي هذه، وكاينه دوزيام بارتي نهضروا عليها ابري ان شاء الله. اشنو غادي يخصك باش تبدا فيلم ميكينغ؟ نورمالمون ملي كنسولو شي واحد يقول لك خاصك كاميرا وستابيليزاتور، خاصك ليكليراج، خاصك هادي هادشي ديال الماتيريال اللي هو شي حاجه اللي كنقدروا نقيسوها اللي هي فريمون ماتيريال. نهضروا عليها ان شاء الله في لا دوزيام بارتي. في هاد لا بارتي الاولى نهضروا على شي حاجه اللي عمرك سمعتي بها، ولا شي حاجه اللي اول مره غادي تسمعها، ولا شي حاجه اللي فيت سمعتيها وعندك عليها لبس. ونهضروا على شي حوايج اللي هما اي ماتيريال، شي حاجه اللي ما كتقاش، شي حاجه اللي غتبقى عندك يا اما في البيسي ديالك ولا في التليفون ديالك. سي كانت هذه اول مره كتشوف هذه الكاميرا هاد السيكسيمان هذا، ما غاديش نقول لك تابونا، مي بيان سور كمل لا فيديو حتى الاخر. الا عجبوك لي زانفورماسيون بغيتي تعاون هاد لاشين هادي، تو سي شنو خصك دير، خصك فوالا فريرو، خصك تابونا، خصك دير جيم، تفعل الجرس، فهمتي، كولابوراسيون، لعيبات، ادسنس. هادشي غيجي من بعد ان شاء الله. بون اول حاجه هادشي ماشي اشهار، ماشي سبونسورينغ، ماشي شي حاجه، شي حوايج كنخدم بهم انا. كيف ما قلت لكم انا جو بارطاج افيك فو داكشي اللي كنخدم به، وداكشي اللي كنعملو، داكشي اللي كنديرو انايا غنبارطاجيه معكم. واللي ما عجبوش الحال العزيز الغالي راك عارف كنتي عندنا في انستغرام. بون انستغرام هو كاين هنا، نديرو هنا او هنا سكرول، سيورات الحياه الحب، فهمتي، مالكم خلوها تدخل عندي الانستغرام غتابونو وغترجع. الوغ هاد الحوايج هادو كنقسمهم من جوج ديال لي كاتيجوري. كاينه واحد الكاتيجوري اللي هي بازيك خصها تكون عندك، كاينه واحد الكاتيجوري اللي هي ماشي بازيك مي الا كانت عندك غادي تنفعك بزاف، و سي ان انفيستيسمون، وغادي تخليك تبان ديماركات وتبان احسن من لي فيلم ميكر اللي عندك في لونطوراج ديالك. حنا اون شيرش ان نكونوا حنا ديما احسن من الاخرين، ماشي بالحسد مي بالخدمه بيان سور. الوغ نبداو بداكشي اللي هو بازيك، داكشي اللي هو اساسي. واول حاجه خصها تكون عندك هو اللوجيسيال ديال المونتاج. دونك لي لوجيسيال ديال المونتاج كاينين بزاف، مي انا جبت لكم 4 ديال لي لوجيسيال اللي كيخدموا بهم بزاف ديال الناس. اول حاجه كاين كامتازيا، اللوجيسيال ساهل دغيا تعلم ليه، تقدر تدخلو في اي بي سي سوا ويندوز سوا ماكينتوش، ما غتلقاش مشكل. اللوجيسيال الثاني اللي هو باش بديت انايا هو فيلموغا حتى هو ممكن ندخلو في الماك كيف ما ممكن ندخلو في ويندوز بدون حتى شي مشكل. كاينين لي فيديو في يوتيوب، كاينين دي سيري في يوتيوب، كاينين دي سيري اللي يعلموك كلشي على فيلموغا ولا على كامتازيا. نخلي لكم لي ليان ديالهم كاملين في الديسكريبسيون. الوغ هادو مزيانين، مي بور لي ديبيوتون، بور الناس اللي يلاه غادي تعلموا البازيك، ولا بور الناس اللي غادي يديروا دي فيديو ديالهم هما ديال يوتيوب، شي حاجه ديال لي ترول، داكشي اللي هو فريمون بازيك وسامبل. ندوزو لا غام بروفيسيونيل. لا غام بروفيسيونيل كاين ادوب بريمير برو، دو وان اند اونلي، هو باش كيخدم اي فيلم ميكر كاين في العالم. هو فريمون لوجيسيال اللي كنصحك انك تخدم به. وكاين فاينل كات برو. بور الناس اللي عندهم ماكينتوش، ما عندكش ماكينتوش خصك تدخل ادوب بريمير برو. انا شخصيا واخا يكون عندك ماك ولا ويندوز، من الاحسن تدخل ادوب بريمير برو. علاش؟ حيت يقدر يجي الوقت وانك تاخذ واحد البيسي اللي هو ويندوز ولا دوك لي ورك ستيشن لي بيسي بوست، انت خصك تعاود زيرو باش انك تعلم ادوب بريمير برو. دونك ادوب بريمير برو كيبقى هو احسن اختيار، وما صعيبش بزاف. سي جوست كو فيه بزاف ديال لي زوبسيون، بزاف ديال الحوايج اللي تقدر دير، خاصك تعلم ليهم كاملين باش تقدر تميتريزي اللوجيسيال ديالك كوم يل فو. دونك هذه هي الحاجه اللي فريمون بازيك وخاصها تكون عندك. ندوز الحوايج اللي فريمون هما اللي بغيت نهضر عليهم، هما اللي اول مره تقدر تسمعهم في هذا الفيديو هذه ولا في يوتيوب بصفه عامه. اول حاجه ملي كنهضروا على الفيلم ميكين كنهضروا على الصوت والصوره. دونك الا قلنا
الا قلنا الصوره راه هو الماتيريال وهو المونتاج. غادي يبقى خاصك الصوت كلشي كيلقى المشكل ديال الكوبي رايت. خصني شي ديسك، خصني باش ندير المونتاج، خصني ميوزيك ديال الباك جراوند، خصني ميوزيك ديال السينماتيك، خصني هادي خصني دوك لي اس اف اكس ساوند افكتس، خصني شحال من حاجه. هادشي ملي كيجيبوه لي فيلم ميكر ولا لي يوتيوبر اللي كنعرفو كاملين بلا ما يلقاو مشكل ديال الكوبي رايت، وهادشي عندهم اكسيسيبل بزاف. دونك كاينين بزاف ديال لي سيت انا غادي نقولهم لكم وغادي نقول لكم باش كنخدم. اي بيان سور حتى الثمن، حتى هادشي ماشي فابور، حتى الثمن ديالهم كاينه يا اما واحد لابومون اللي هو انويل ولا مونسيوال. دونك بور لي سيت ديال الميوزيك و ساوند افكتس كاين ميوزيك باد، ها هو نحطو لكم هنا، كاين ارت ليست وكاين ايبيديميك ساوند. دونك هادو ثلاثه هما زعما لي سيت اللي مشهورين بزاف في العالم كامل اللي كيخدموا بهم لا ماجوريتي ديال لي يوتيوبر وديال لي فيلم ميكر بارتو. دونك الا درنا لا ميوزيك باد الثمن ديالو تقريبا 200 درهم في الشهر، ارت ليست كيبقى تقريبا ب 250 درهم في الشهر، و ايبيديميك ساوند كيبقى ب 160 درهم في الشهر. انا شخصيا كنخدم بايبيديميك ساوند وهو المزيان وهو اللي تقريبا كيجيني احسن منهم، حيت خدمت حتى بارت ليست مي جاني ايبيديميك ساوند فيه لو شوا اكثر وفيه بزاف ديال لو جون فيه وساهل تقلب فيه وما كتلقاش مشكل في اللهم بارك، وما كتلقاش مشكل في التيليشارجمون ولا في داكشي ديال الكوبي رايت. الوغ غتقول لي 200 درهم لا وهادي انا شنو كنصحك دير بيسكو هذا الفيديو ماشي سبونسوريزي من عندهم ولا ماشي هما اللي قالوا لي هضر علينا. تقدر دير واحد الكونت انت وجوج صحابك واحد يخلصوا بيان سور تبارطاجيو لي فخي بيناتكم، هادشي غادي يقدر يرجع لك رخيص. حاجه اخرى علاش هادشي غالي ولا هادشي ساكوت، حيت انت كفيلم ميكر كتخدم دي بروجي دونك كتدخل الفلوس، خاصك تانفيستي. ميمكنش انت تدخل الفلوس وما تخرجش الفلوس، راه الوقت ديرها بحال هكا دور مع الزمان، خاصك تخسر باش تدخل. الا بقيتي كتعول على الموسيقى ديال اليوتيوب تقدر ما تكونش بروفيسيونيل في عينين دوك الناس اللي غتخدم معاهم، تقدر ما تجيبش مارشيات اللي هما غاليين حيت ما عندكش منين تجيب لا ميوزيك ديال المونتاج ولا شي حاجه بحال هكا. دونك ما غاديش تندم الا خسرتي الفلوس، غادي تلقى لو شوا ديال لا ميوزيك، ما غاديش تبقى تحير في لا ميوزيك، غتلقى اللي بغيتي. الحاجه الثانيه غادي نهضروا عليها في ديك الكاتيجوري ديال لي زافونتاج دو بلوس، هو باغ اكزومبل كاينين بعدا دو سيت، لي سيت دو ستوك ديماج، كاين اليمنت انفاتو وكاين شاتر ستوك. هاد الجوج هادو هما دي سيت اللي كيبيعوا لك دي فيديو ولا دي زيماج اللي خاصينك. باغ اكزومبل نشرح لكم، كتلقى فيهم دي فيديو اللي بغيتي، واحد كيسلم على واحد، شي تايم لابس، فيديو ديال الطريق، فيديو ديال الخضره كتقطع، فهمتي بحال جوجل ديال الفيديوهات وديال التصاور وديال فيهم حتى الموسيقى والساوند افكت، مي ماشي بحال فريمون ليماج كيبيعوا لك الفيديو كيبيعوا لك لي فوتو. علاش كاينين هاد لي فيديو هادو؟ باغ اكزومبل خدمتي صورتي درتي داكشي كامل وفاش مشيتي انك تخدم في المونتاج لقيتي ناقصك واحد اللقطه، لقيتي ناقصك واحد البلون، لقيتي ناقصك شي حاجه ديال الدرون وانت ما عندكش درون، دونك كتدخل لهاد لو سيت هادو بحال اليمنت انفاتو ولا شاتر ستوك وكتيليشارجي منهم اللي بغيتي. يعني تيليشارجمون غير محدود، تيليشارجي اللي بغيتي. تقدر كاينين دي بروجي باغ اكزومبل غادي نشرح لكم، خدمت واحد البروجي مؤخرا على جنوب افريقيا كيعطيوك واحد لو تيكست تعريف ديال البلاد، لي ستاتيستيك ديالها وهادشي. كيقول لك حنا بغيناك دير لنا دي بلون ديال جنوب افريقيا بحال الستاتيستيك، ليكونومي، العباد، التصويره ديال فيديو ديال جنوب افريقيا من الفوق، هادشي كامل. منين غتجيب انت هادشي وانت جالس هنايا ما تقدرش تمشي لجنوب افريقيا، ما يقدروش يصيفطوك ديبلاسمون حدود مسدوده، شنو غدير؟ غتقول لهم لا ما نقدرش نخدم. كاين هاد لو سيت هذا كتدخل حاجه وحده، خصك تكون كتعرف اللونجلي ولا الفرونسي مزيان باش تعرف على ايش تقلب. هاد لي سيت هادو كاين شاتر ستوك داير 3000 درهم للعام، الا قسمتيه على 12 كيجي تقريبا شي 200 ولا 250 درهم للشهر. وكاين اليمنت انفاتو داير 170 درهم للشهر وهو اللي كنخدم به انا شخصيا. مي اتونسيون ما كنعولش عليه تماما. علاش؟ حيت الا كنت كنعول عليه بزاف هادشي زعما سا بو توي ديك لا كرياتيفيتي اللي عندي انا لداخل، وما غادي نولي كسول. ناري خصني ما صورش هاد اللقطه صافي غنلقى في اليمنت انفاتو، ولا غنمشي نخدم كسول ونقول صافي واللي بقى خاصني نقلب عليه في اليمنت انفاتو غادي نلقاه وغادي نخدم بروجي ديالي. انا زعما جو كونساي با من الاول تبداو هادشي
مي فريمون الا كنتو كتشدو دي مارشي اللي هما شويه كبار وغادي خصكم دي بلون ديال الدرون ولا دي تروك اللي هما سينيماتيك شويه في شكل وبغيتي لقطه شي لعيبه ولا كنتي كتشدي بروجي بحال هكا ديال لي فيديو بلي تكست غادي خصك ضروري هاد اليمنت انفاتو ولا شاتر ستوك. اي اهم حاجه في هادشي كامل هما السكيلز ديالك والسكيلز ديالك ولا المهارات ديالك ولا لي كومبيتونس ديالك. ما غاديش تقول انني الا كان عندي هادشي كامل غادي نقدر ندير فيديوهات واعرين. خطا صاحبي، خطا صاحبتي مالك صاحبتي وغادي تقول انا خسرت الفلوس بزاف وما درت حتى شي حاجه. لا، او فيغ يا ميزور هذاك الشيء اللي عندك نخدم سكيلز ديالي، نطور سكيلز ديالي، نبقى ديما نصور، نبقى ديما نخدم بالتليفون، نبقى ديما نخدم بالكاميرا ونبقى ديما نتعلم ونقرا ونعمر راسي بهذا الشيء مزيان. الا جات شي حاجه كيف ما قلت لكم راه ملي كيجي مثلا هاد شاتر ستوك راه كيزيدك غير شويه باش كتبان فيك الضوء على وحدين اخرين. اما انت لما كان عندك والو خديتي شاتر ستوك راه ما غادي ينفعك في والو، غادي تخسر غير فلوسك فابور. هذا الشيء كيف ما قلت لكم الا كنتي كتخلصوا حيت كل واحد والطريقه ديالو كيفاش كيلقى هادشي. مي الا كنتي كتخلص ولا يقال وكذا عرف انه راه سان انفيستيسمون حيت كتخدم دي بروجي وكترد الفلوس ديالو. وعرف انه راه مع الوقت يقدر جو سي با الا كانش عندك شي شين يوتيوب يقدروا هاد ايبيديميك ساوند يديروا لك شي سبونسورينغ ولا يديروا لك شي يديروا معك شي كولاب يديوك للسويت شي حاجه بحال هكا باش تصور لهم كيف ما كيديروا بزاف ديال اليوتيوبر في العالم كيديروا معاهم هاد ايبيديميك ساوند ولا ارتيست دي كولابوراسيون بحال هكا. دونك جيسبر يكونوا كاع لي زانفورماسيون نفعوكم. هاد لا فيديو غتبقى عندكم ديما هضرت بالزربه علاش ما عرفتش مي بون نتلاقاو ان شاء الله في une autre vidéo نهضروا على الدوزيام بارتي اللي هي الماتيريال داكشي فهمتي ميزيتمون ثقاجي انت شحال لوبجيكتيف شحال الكاميرا جاك سير زيد دخل عندي زيد هاك شحال انت زيد الله يربح. ما بغيتش نبقى نهضر لكم بحال هكا بغيت نوريكم داكشي ما عنديش هنا دونك خصني تنجيبو نصور لكم ان شاء الله دوزيام بارتي. دونك ستي سبيس تسناو الفيديو. بيس.